سنة 1831 وبعد سنوات من الغياب بسبب إلغاء الرهبنة اليسوعية من سنة 1773 لل 1814، رجعت الرهبنة اليسوعية على لبنان وبتحمل معها حلم كبير: نشر التعليم وتعزيز رسالة مسيحية قائمة على المعرفة والعلم. انطلقت المسيرة من بكفية ومن زحلة، مطرح ما أسسوا مدارس وساهموا بإعداد أجيال واعدة مفعمة بالأمل وبالطموح. بسنة 1843 أسسوا إكليريكية غزير. بعد 30 سنة بال 1875 انتقل اليسوعيين من غزير لبيروت، والعاصمة أبصرت جامعة القديس يوسف النور حتى تعمل تحول جذري بمجال التعليم وتأسس لقيادة فكرية وروحية شكلت علامة فارقة بتاريخ لبنان. إلا أنه مسيرة الجامعة ما كانت أبداً سهلة، فبخلال الحرب اللبنانية بين 1975 وال 1990 واجهت جامعة القديس يوسف تحديات كبيرة هددت وجودها. وبخضم هالأوقات العصيبة برز اسم الأب جان دوكرييه كشخصية استثنائية جمعت بين الرؤية الثاقبة والإرادة الصلبة. تحدث عن بير دوكرييه موضوع كتير صعب، ولكن الشيء السهل بالنسبة له أنه بتكون تحكي معه. يعني لما بتحكي معه بتكون هالفترة مميزة يعني بكل معنى الكلمة. ولد الأب جان دوكرييه بفرنسا بسنة 1922، ووصل على لبنان سنة 1963 بفترة تولى فيها عدد متزايد من اللبنانيين مناصب المسؤولية بالجامعة، وقبلت خلالها فرنسا الهوية اللبنانية للجامعة. وببداية الحرب بسنة 1975 تولى رئاسة الجامعة، ولقى نفسه قدام تحدي كبير: الحفاظ على استمرارية التعليم، ضمان سلامة أسرة الجامعة. بفضل حكمته ورؤيته نجح بقيادة الجامعة بظل ظروف قاسية. يعني فينا نقول هو صار رئيس للجامعة من بعد ما كان ابن الجامعة. يعني هو من البداية كان يعلم، كان طالب، كان يعلم والدكتوراه إلى آخره بقلب الجامعة. يعني بيعرف الجامعة من الداخل، من مراحلها الأولى إلى تطويرها في المراحل اللاحقة. بير دوكرييه بالنسبة لي هو القدوة. يعني حياتي المهنية تأسست على إيديه واستمرينا. معرفتي فيه لبير دوكرييه من سنة 75-76، يمكن طالب بالجامعة. بسبب الأحداث اللبنانية أخذ قرار عظيم بفتح فروع للجامعة بالمناطق اللبنانية، وكان بدايتها بمنطقة الجنوب، وكنا نحن أول بروموسيون نتخرج من الجامعة من الجنوب. كانت معرفتي فيه كرئيس جامعة. بيجينا تليفون من الجامعة إنه بير جان دوكرييه بده يشوفي، فأنا بعرفه بشوفه بيمرق بالكولوار وبالجاردان تبع إيفلان مثل كل التلاميذ، وكتير بحب الاتيتيود تبعه، ضحكته كل ما بيشوفنا، وهيك بتحس إنه مهضوم وإنه هيك أكيان وهيك ما بتحسه بعيد يعني. وأنا كتير حبيته، وكتير لما شفته حسيت إني دغري كشفت كل الكاليتي تبعوله. حسيت إني قدام ان جراند توم، يعني رجل كبير، رجل عظيم، مش عادي، مش رجل عادي بالذكاء بالتصرف، لأنه بس الناس الذكية بيتصرفوا بهالبساطة. كان عنده تصرف بسيط معي أنا كتلميذة من هالألاف التلاميذ تبعوله يلي متخرجين. كان عنده تصرف كتير مهضوم وكتير بسيط وكتير قريب للقلب، وعنده أمور، يعني عنده فكاهة. كتير حبيته. يعني هاي كانت أول امبرسيون. كنت كتير مبسوطة أني رح أشتغل مع هالرجل العظيم يلي قدامي. قال لي طلع فيي هيك قرب قال لي il faut pas oublier l'université, il faut pas que tu oublies l'université, l'université a besoin de toi. قلت له اوكي، يعني لو بتجي بوقتها. قال لي لا مش بوقتها. هيك يعني non pas quand vous voulez, il faut y aller. واجهنا
التهجير من محل لمحل بالجامعة. كمان هو كان بحكمته قدر يلاقي أماكن للجامعة كافة دراسات، ما انقطعوا الطلاب عن الدراسة، ما انقطعوا الموظفين عن حضور عن القيام بواجباتهم، ولا الأساتذة إنهم يعلموا الطلاب اللي بوقتها ما كانوا بمراكز هي تابعة للجامعة. كنت واصل أنا من فرنسا تقريباً تاني يوم أو ثالث يوم، وبيرحب فيي أهلا وسهلا ومبسوطين إنك رجعت وإلى غيره، وشو حابب تعمل شو عم تعمل؟ قلت له هلا بعدني واصل. قال لي بهالأيام الجنوب ينادينا، في حاجة واسعة بالجنوب، وفي عندي شعور وإحساس إنه العمل في الجنوب هيدا عمل مهم واستراتيجي بالنسبة لنا. وكان بشكل واضح يعني رافض فكرة إنه انحلال الجامعة، لأنه الفكرة كانت إنه هيدي الجامعة انتهت، واليسوعيين يعني أكتر ما فيهم إنه يقعدوا بشي دير صغير حتى يكملوا يعني حياتهم الرسولية وانتهى وجودهم هون. بقى كان هو ضد هالفكرة 100%. ما اقتصرت جهوده على إدارة الأزمة، كان له دور رائد بتوسع الجامعة، فأسس فروع جديدة بطرابلس وبصيدا وبزحلة حتى يضمن أنه يبقى التعليم متاح للجميع حتى بأحلك الظروف. فبال 83 بعد هالانسحاب الإسرائيلي يعني طلب مني من بيرماس إنه نكون نحن عم نعيد تأهيل المركز بالبرامية. وإذا ذات يوم 24 أيلول صباحاً 9:30 صباحاً بال87 بنكون مجتمعين ثلاثتنا، أنا وأندري بير أندري وبير بنديكتي، عم نعمل جولة تنظيمية ونحضر التسلم والتسليم، لأنه بير أندري كان مدعو إنه يرجع بيروت مشان يسلم مسؤولية ببيروت. فالصدفة ما بعرف الصدفة نسميها، انفصلنا عن بعضنا، يعني افترقنا يعني مسافة 10 متر أو 20 متر يعني. بفوت أشخاص مسلحين ملثمين وبيقوصوا يعني. وكان بير أندري ترك المكتب راح لعند السكرتير يعطيها ورقة تدقه، بفوت أحد الأشخاص بيقوصوا بكاتم للصوت وبتطلع الصرخة، وإذ بوصل بشوفه مستشهد قدام المكتب قدام السكرتير. حاولنا نعمل شيء إنه الموضوع كان منتهي بلحظات، يعني ما قدرنا نعمل شيء. ما قدرنا حكينا عن الموضوع، إنه صار هالحدث. هو دخل بصمت عميق يعني. ورغم قسوة الظروف بقي الأب جان دو كرييه نموذج للتفاؤل، فهو احتفظ بروحه المرحة وابتسامته الدايمة ليمنح من حوله الأمل والإلهام حتى آخر أيام حياته. كان دايماً يقول للموظف إنه عائلتك أهم شيء، عائلتك شو بعدك عم تعمل هون إذا حدا تأخر؟ روح عند عائلتك، خاصة نحن كنا بأيام حرب وكنا نجي بأيام الحرب يعني. فكان دايماً تفكيره إنه تاركين عائلتهم وجايين يشتغلوا، فكان دايماً إنه العائلة كتير مهمة، لا فامي سي تريز امبورتون، ليش بعدكم هون؟ روحوا عند عائلتكم. اللي هو قدوة لنا، القدوة بكل شيء فعلا بكل شيء، القدوة المهنية، القدوة الإنسانية، القدوة اللي بنحلم فيه إنه نكون كنا مثل شخص كبير دي كرييه. كان واضح يعني رأيه بالوضع اللبناني أنه لابد من تغيير، وفكرة التغيير بقيت براسي من وقت والتغيير الاجتماعي، لأنه كان عم بيقول أنه في كتير ناس مرتاحين بس في كتير ناس بعدها بتطن براسي، في كتير ناس معترين وبحاجة لدعم ومساعدة.
كان يبقى عم بيقول اشياء يعني قويه ووطنيه، وقد ما كان يحب لبنان كان ما في مره يخلص الديسكور تبعه غير غاصص وعم يبكي، والعالم كلها تقوم وتزقف، لانه اكيد نحن كنا بايام حرب. وكان هو دائما يحكي الكلمه المضبوطه واللي طالعه من القلب واخلاقيه، يعني هي تبقى اخلاقيه ومواطنيه اكثر منها سياسيه. لأنه بالنسبة له مفهومه للجامعة إنها تكون بخدمة المجتمع، ومش بس بالخدمة على المستوى الخدماتي، على مستوى التنشئة، على مستوى التعليم، على مستوى الحضور. يعني تكون الجامعة حاضرة في أقرب مكان بيقدر تجاوب على تطلعات الناس، حاجات الناس، تطوير الناس، تنمية المجتمع، تنمية الأمور. واول ما صارت بالتسعينات وقفت الحرب اللبنانيه وهذا قرر انه ينقل. كان نحن بنقول له انه عمال شوي ما في غيرنا تحت بطريق الشام، الا قرر واخذ قراره انه بده يرجع على طريق الشام. ورجعته انا برايي على طريق الشام هو رجع الازدهار لهيدا الشارع، وخلى الناس تتشجع وانها ترجع على طريق الشام، اللي هي الطريق المفصل اللي كانت اللي بنعرفها كلنا سوا بين شرقيه وغربيه، والله لا يعيدها. أنا عرفت إنه بطل بدني نهار عيدي كان، و بعدني عم أحس لهلا خسرت بي، خسرت بي، بي بمجال اللي أنا عم بعمله، الشغل والشغل. يعني كنا نحس إنه عم نشتغل للعالم، للجناس، للبنان، للجامعة، خسرت بي، أكيد خسرت بي، وخسارته كانت بالنسبة إلي ما بتتعوض، ما بتتعوض. يعني أنا كنت حاسة، كنت عم بشكر ربي دايماً إنه عم بشتغل هالقد قريب من شخص عظيم. يعني حسيت إنه هاي شانس بحياتي، إنه اشتغل هالقد عن قريب مع شخص هالقد عظيم علمني كل شيء أنا بعرفه. C'était un passionné. Et l'université, c'était sa passion. C'était sa passion. رجل عظيم، عظيم بالقلب وعظيم بالعقل. عظيم، رجل عظيم، رجل عظيم بالفانتيام سيكل، عظيم من العظماء. اليوم وبعد مرور 150 سنة على تأسيسها بتواصل جامعة القديس يوسف رسالتها السامية. أما إرث الأب جان دو كرييه فبيبقى حاضر بكل ركن منها: المثابرة، الشجاعة، والإيمان بأنه التعليم هو السبيل لبناء مستقبل أفضل.